أخواني من أنبياء المرسلين والصحابة والأقرباء والتابعين وتابعي التابعين تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. خصوصا يا الله إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا أرجون البغدادي شهد الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد عبد الله خلف بين البنجري ثم إلى روح الشيخ Syekh Muhammad Muhammad Abdul Karim Al-Qadil Hasani Asman Al-Madani Summa Syekh Muhammad Arshan Abdul Al-Banjari Summa Ila Syekh Muhammad Kashf Al-Marmi Ismail Al-Banjari Summa Ila Ruhi Syekh Muhammad Anang Sya'rani Arif Syekh Syarwani Abdul Bangil Summa Ila Ruhi Syekhina Wa Marabi Ruhina Syekhina Muhammad Zaid bin Abdul Ghani Summa Ila Ruhi Ima ila ruhi Syekh Muhammad Saman Mulia Saman Jalim Baru Syekh Anam Rabi Ruhin Syekh Anam Muhammad Zain Abu Ghani Summa ila ruhi Imam Syarafuddin Nabi Abdullah Muhammad Al-Basri Wala arhi lima Syekh Anam Alimina Adil Haqin Ajma'in Anullah Dagi Syambir Rahmal Maghfirah Wa Yu'li Darajan Biljannah Yang Fa'na Bihim Wa Yu'idu Alayna Barakatihim Wa Surarim Anwarim Wa Alimna Fatim Wa Karamatim Bidini Wa Dunia Al-Akhirah على من أبي سلفنا صالح إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم قال يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل على من حل في الحرم محمد المصطفى من غزى بالكرم أمن تذكر ذرا سلام ما جزد دمعا جرى من مغلة بدم أم حبة الريح من تلقاء كاذمة وأمد البرق بالظلماء من هضم فما لعينك إن كنت خفا همت وما لقلبك إن كنت استفيق يا إيمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك حبيبك خير الخلق كلهم أي سب أن حب من قديم ما بين منسجم منه ومحترم لولا الهوى لم ترك من على طلال ولا ريت لذكر البل والعلم روحبا بعدما شهدت به عليك عدل الدمع والسقم وأثبت الويد خط عبرة وظن مثل البحر على خديك والأنام نعم سرى كيف من هو فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم مولاي صل وسلم دائما أنا بدا على حبيبك خير الخلق كلهم على في الهوى العذر معذرة مني إليك على أنصفت لم تلومي عدتك هالي على السر بمستتير عن الوشاة ولا دائم منحسم معتني نسألك إن لست أسمعه إن المحب عن العزل في صمم إن اتهمت نسيح الشيب في عزل والشيب أبعد في نصي عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإنها أمرتي بالسوء ما تعذر من جلها بنذير الشيب والحرم ولا حد من الفعل الجميل كرطيف ألم برأس غير منتشم لو كنت
ala mu'anni ma'uakiro qadam tusir rabadali minhu bil katami man liberan di jima'in min gawayatiha kama yuraddu jima'ul khayli bil lujumi ma'la ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim falatarum bil ma'asri basra shawatiha inna ta'ama yuqawi shawatan نائم والنفس قاتم لإنضم الشاب على غب رداء وإن تفتمه ينفتم فصر بوا هوا عذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمع يسمع رعيها وهي في العمل سائمة وإن يزدعت المرعى فلا تسمي كم حسنا لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن سم في دسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وستسائس من جوع ومن شبع فربما محصد شر من التحم واستغفر دمع من عين قدير تلات من المحارم والجمح مية الندم وخلف النفس والشيطان وعصيم وإن هما ما حضق النسخ فاتهم ولا تطع منهما حسما ولا حكما فأنت تعرف قيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل نسبت به نسلا لذي عقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمرت الخير لك ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقم ولا تسوت قبل الموت نافلة ولا مصل سوى فرض ولا أصوم ظلمت سنة من أحيا ظلام إلى أن استقت قدمه الدرم ورم واشهد من سغب أشاه ودوتت الهجارة كشر مطرف الأدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ورأت الجبال شم من ذهب عن نفسه فأرى أيام الشمم وقد زده بهذا ضرورة وإن ضرورة لا تنمو على العصام وكيف تنحو إلى دنيا ضرورة من لولا ولم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير نائب لا أحد أبى في قليل منه ولا نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الهوى لمهتم دعا إلى الله
الله فالمستمسك نبي مستمسك نبي حمد كرم انفاسمك والنبيين في خلق وفي خلق ولن يدان في علم ولا كرم وكله من رسول الله منتمس غرفا من البر أو رشفا من الديام ووكفا لديه عند حمدهم من نقطة العلم أو من شغلة الحكم ما لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء نسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن في كرم قسم ذا مدحات النصر في نبيه وكن بما شئت ملحم فيه وتقيم وانسب إلى يديه ما شئت من صرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حي فيعرب عنه ناطق بفم مولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو نعتبر قدره آياته عظاما يسمع حين يدعى ادريس الرمام لم يتهن بمتع العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم اي الورى فما معناه فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل طرف من أمامي وكيف يدرك في دنيا حقيقته قام النيام تسلوا عنه بالحلم مولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما له العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل أي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه الشمس فضل هم كواكبها ينذرن أنوارها للناس في الظلم أكرم بخلق نبي سنه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كزرف طرف والبدر في شرف والبحر في حرم ودار في همم مولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنه ووفرد في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي هشم كأنما اللؤلؤ المحنون في صدف من بعد نيمة قم منه ومبتسم لطيف يعدل تربا ثم أعظمه طوبى لمنتشق منه أمر تهيم أبنا مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدا منه ومختتم مولاي صل وسلم دائما
الإيمان نبدع على حبيبك خير الخلق كلهم يوم تفر الرأس بالبرس أنهم ظل انذروا بحلول البرس والنقم وبتائي ونكسر وهو منصديع كشمل أذهب كسر غير ملتئم والنار قامدة الأنفس من نصف عليه والنار سهل عين من صدم وساسا وتأخذت بحيرة ورد واردها بالغزه نظم كأن بالنار ما بالماء من بلل حسن وبال ما ما بالنار من ضرم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والدين تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عم وصم فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإزار لم تشم من بعد ما أخبر أقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبعدما عينوا في أفق من شهوب منقدة وقم في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين ينفو إسر منهزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنهم هربا أبطلوا أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي نبذا به بعد تسبيح ببطنه ما نبذ المشرف به من هشاء ملتقم جاءت لدعوته الأشجار سجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سترت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الحد في لقام مولاي صل وسلم دائما أبدا على بك خير الخلق كلهم مثل الغمامة أن سار سائرة تقيه حر وتسل الحجر همي أقسمت بالقمر المشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما هوى القار من خير ومن كرم وكل ترف من الكفار أنه أمن فصدق في الغار والصدق لم يرم وهم يقولون ما بالغار من حريم ذن الحمام وذن عنكبوت على خير البرية لم تسد ولا لم تهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكاية الله أغنى عن مضاعفة من الدروع وعن علي من الأتم ما سمني الدار ضيما واستجرت به إلا ونيت جوارا منه لم يدم ولا التمست غنى الدارين من يدي إلا ظلمت ندى من خير مستلم لا تنكر الوهي من رؤياه إن له قلبا إذا نمت العينان لم ينم وازدكه نبلغ من نبوته فليس يؤمن
ينكر فيه حال مختلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تبارك اللهم وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كم أبرأت وصيب بالأمس راحته وأطلقت قريبا من ربقة الأمام وحياتي سنة شبا دعوته هدها قد قرة في العصر الدهم بعرض جدا أو خطاب طاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ادعني ووصف يا آيات الله ظهر زهرنا للخير ليلا على علم فضل يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطول أمل المدير إلا ما فيه من كرم الأخلاق والصيام آية حكم الرحمن محدثة قادمة صفة الموصوف بالقدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم تقترن بزمان الوهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرام دمت لدينا ففق كل معززة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما يبقين من شبه لذي الشقاق ولا يبقين من حكم ما حرب قط إلا عدم حرام أعلى الأعادي إليها ملكي السلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور ينجن عن الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لها معاني كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيام فما تعاد ولا تصع جائبها ولا تسام على إسر بالسام فرز بها عينك الريح فقلت له لقد زفرت بحب بسم الله فاعتصم إن تتلوها هفة من حرنا لغة أكثر حر لغة من ورديها شبيم كأنها حوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءه كالهمم الله يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقصيرات وكالميزان معدلة فالقسط من قارها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود الرحى ينكرها تجهلا وهو عن حزك الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقم يا خير من يمام العفو نساحته سعي وفوق مطن ينكر رسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآية الكبرى معتبر ومن هو النعمة العزبى لمغتنم سريت من حرام ليلا إلى حرام كما سار البدر في دج من الظلام وبتطرق إلى نتما سلة من قوم قوسان لم تذكر ولم ترم وبدرت كجميع الأنبياء بها والرسل تقدم مقدوم على خدم وأنت تخ
طريق سعد بقبيم في موكب كنت في صاحب العلم مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى إذا لم تدع شهوة لمستبق من الدنوء ولا مرقا لمستبق تنم حفظ كل مقام بالإضافة عزود بالرفع مثل المفرد العلم كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مختتم فهدت كل فخر جرم ترك وجس كل مقام غير مستحم وجلم قدر ما ولت من رتب وعز إدراك ما ولت من نعم مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا بشر الإسلام إن لنا من لنا يتركنا غير منهدم لما دعا الله دينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم رعت قلوب العيد أما أبيستي كنفت أجفل القفل من الغنم وزل يلقهم في كل معترك حتى حقه بالقنا لحما على ودم مولا يصح وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله ودفر رفا كانوا يغبطون به عشا شالت مع الإقبال والرحم تمضي ليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن بليالي أشهر الهرم كأنما دين صيف حل ساعتهم بكل قرم إلى لحم العيد قرم يجر بحر خميس فوق سابحة ترمي بموج من الأبطال ملتحم من كل منتل لله معتصم يتوب مستسل للكفر مستلم مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى غدا ملة الإسلام وهي بهم من بعد قربتها موصولة الرحم مغفولة أبدا منه بخير أب وخير بعل فلم تيت ولم طعمهم الجبال فسر عنهم صادمهم وزرع منهم في كل مستدم وسر هنين وسر بدر وسر أهود فصول حرف لهم أدهم من الوخم المصدر بيدهم رم بعدما ورد من العدا كل مسود من الإمام مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبي خير الخلق كلهم والكتب بسمر حتما ترك أقلامهم حر جسم غير منعجم شك سلا إله سمة ميزهم والورد يمتز بالسمع عن السلام تولي إليك رياء النصر نشرهم فتزبوا الزهر في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخير نبتر من شدة الحسم لا من شدة الهزم طار القلوب بعيدا من بسهم فرقا فما تفرق بين البهم والبهم مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تقوم برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في عجمها تجم ولن ترم ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أعلى أمه
أمته في غرس ملتي كالليث علم على الأشبال في عجم كم جللت كلمة الله من جليل فيه وكم خسم البرهان من خصيمك فكب العلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتليب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم بما إن أستكل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ غلدني يا مات شواكبه كأنني بهما من النعم عطعت غي سبا في حالتين وما وصلت إلا على الأثم والندم فيا خسارة نعجبني تجارتها لم تشتردني نبي الدنيا ولم تسومي ويا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا بالله قيل في بدي وفي سلامي إن أدي ذنبا فما أدي بمنتقد من النبي ولا حبل بمصارم فإن للذمة منه بتسميتي محمد وواو فالخلق في الزمام إن لم يقم في معاد عاقدا بيدي فلا وإلا فقل يا زلت القدم أساه عيار ما رجم كرمه أو يرجع الجار منه غير محترم الله يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم وخذ ألزم دعاء كريم دائعه وجدته لخلاص خير ملتزم ولا يفوت الغنى منه يدا طريبا إن الحياة ينبت الأزهار في الأكام ولم أريد زهرة الدنيا التي تطفت يد زهير بما أثنى على هرمي يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند أولول حديث العميم الله يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن يدق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم متقيم فإن من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم الله والقلم يا نفس لا تغنطي من زلة عزمت إن الكبائر في الغفران كاللمم لعل رحمة ربهن يهزمها تأتي على حسب الإنسان في القسام يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل سابي غير منخرم يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وتب عبدك في الدارين إن له صبرا ما تتنوه الأهوال ينهزم
وجلي صوب صلاتي من قدائمة على النبي بمنحل ومستجيم ورنحت أجابت البدير الصوب وأطرب الإسهاد العيس بالنقوم ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحبة من تبعنا لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المهتر قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت ستين معمعات فر بها قربنا يا واسع الكرم يا ربي وقدم لقارئها وسامعيها بحسن خاتمتي يا مجدي الأمم والمسلمين جميعا كل ما تليت أمن تذكر جيران بذي السلام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.